أهلين بالجميلين، كيفكن؟ إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم رح نعمل القراءة العامة لبرج العذراء. رح نشوف اليوم موضوع الصحة والعمل والأسرة وما هو عاطفي بشكل عام، وأكيد رح تنطبق القراءة هذه على الناس اللي بتوصلني طاقتكم بنسبة أكبر، وأكيد راح تنطبق بنسبة مختلفة على الموجودين. راح نبلش مع موضوع الصحة. بصراحة عم شوفك يا برج العذراء تعبانين، في منكم اللي تعبانين نفسيا وفي اللي تعبانين صحيا. خلينا نشوفه نفسر أكثر. شايفة يا برج العذراء إنه في منكم اللي عم يحس بالوحدة والشعور بالإحباط نتيجة لمجموعة من الضغوطات والأحداث الغير المتوقعة والمتراكمة لإله. كذلك في منكم اللي عم بيعاني من القلق والتوتر والإجهاد، بالرغم من إنه عم ببين حاله قوي، عم ببين نفسه قوي للناس. فشايفة منكم اللي عم بدور في الأشياء السلبية والتي لها تأثير سلبي على صحته. فأنت تحتاج إلى التركيز على الأشياء الإيجابية وأخذ عطلة للترويج عن نفسك وممارسة التأمل والاسترخاء. كذلك في منكم اللي مريض والورق بيقول لك إنه معركتك الأساسية هي مع مرضك الذي استهلك طاقتك، فأنت بحاجة إلى استجماع قوتك والمضي قدما. كذلك بعد الشر عليكم، عم شوف كأنه في حدا عنده شي مرض مزمن، أو إصابة قديمة أو حاجة تخلص منها ورجعت له تاني. فيجب عليك في الحالة هذه أن تستجمع قوتك وتتوكل على الله العالي الشافي، وتجلب الطاقة الإيجابية التي ستساعدك على الشفاء. كذلك في منكم اللي تعبانين من فراق شخص، تعبانين وهم كأنهم عم بيحاربوا بشي موضوع، قدموا فيه شغلات كتيرة، شي حدا تخلى عنهم، اختفى، تركهم بوقت ما كانوا متوقعين هالشي يصير. كذلك في منكم اللي حاملين مسؤولية مخليتهم من جوا تعبانين وحزينين، عم شوف في ألم الفراق موجود، وهذا الألم عم بيأثر على هدول الناس. فالورق بيقول لك خد بالك من صحتك لأنها أهم شيء بالنسبة لإلك، لأنها هي اللي رح تساعدك توصل للشي اللي بدك إياه. فأنت لازم تروح عن روحك، ولازم تاخدوا بالكم من صحتكم، وتقلصوا شوية من التفكير الكثير. كذلك في منكم اللي عم يعمل استشفاء، استرخاء، أشياء حلوة بتساعد الإنسان إنه يحسن صحته ونفسيته. راح نمر لموضوع العمل. عم شوفك يا برج العذراء عم تشتغل بجهد ومنشغل بجد، فأمورك العملية راح تكون في تحسن مستمر. كذلك في منكم اللي عم يدرس وملتزم بدراسته وعم يسعى للنجاح، ومنكم اللي محتاج إلى التعاون مع الآخرين لإكمال مشروعه أو دراسته أو مشروع دراسة، لأن المهارات المختلفة عندما تتجمع كفريق تكون أحسن لتحقيق نتيجة ناجحة. كذلك يا برج العذراء عم شوف في منكم اللي جايته رزقة أو مكافأة بالطريق، هي صغيرة بس مكافأة بالطريق قريبا على جهودك. فعم شوف منكم اللي عم يعمل تدريب مهني أو تدريب داخل في دراسة، فالأمور بشكل عام راح تكون طيبة. كذلك في منكم اللي بيشتغل بجد بس ما عم بيحس بالتقدير على الأعمال الشاقة اللي بيعملها، سواء كان بالبيت أو بالشغل. فما عليك إلا بالصبر، وإن شاء الله الأمور رح تتحسن. فالأمور بشكل عام في العمل رح تتيسر لإلكم. كذلك عم شوف في منكم اللي بيعمل صنعة كفن أو خياطة، إدارة، يعني شغلة بيشتغل فيها، والأمور رح تزدهر. فعليك بالمثابرة والقيام بما تستطيع فعله الآن، والباقي على الله. كذلك في منكم اللي عم بدور على شغل، فقريبا رح يتوفق إن شاء الله. أمور طيبة في العمل يا برج العذراء. فيما يخص الأسرة، الأسرة، فعم شوف في منكم اللي عنده شوية مشاكل بالأسرة، هيك خلافات، مشاكل بسيطة رح تتحل مع الوقت وفي القريب العاجل. كذلك عم شوف في خصومات وعلاقات تكسرت نتيجة مواقف صارت. شايفاكم تعرضتوا لصدمات قاسية داخل الأسرة، منكم اللي وصلوا للطلاق، في اللي عندهم مشاكل بالحمل وهذا الموضوع تبع الحمل عملهم مشكلة. كذلك عم شوف في عندكم بداية جديدة، أو إذا كان مشاكل بالعيلة بالعلاقات فهناك تحسن للعلاقات وازدهار. فهذه البداية الجديدة سواء كانت مع الأهل أو الأقارب أو مع الشريك، لأننا نتكلم عن الأسرة. فشايفة إنه راح تتصلح علاقتك بالأسرة وراح تصير أكثر تناغم. كذلك في منكم اللي عم شوفه مشتاق للعيلة أو الأسرة، لأني شايفاه بعيد، شايفة الشخص هذا بعيد، ممكن يكون في بلد تاني، عم يدرس، عم يشتغل أو مع العيلة في مكان تاني. عم شوف تعود على الوضع، وعم بيحاكي عيلته، عم بيحاكيها بحب وماد لإلهم كاس الحب. فالأمور رح تتيسر يا برج العذراء إن شاء الله تعالى، ورح تمشي الأمور مثل ما بدك يا برج العذراء، في العواطف والأحاسيس والمشاعر. فأنا جايكم كارت The World، أمور طيبة فيما يخص الأسرة والعلاقات بهذا الشغلة. أما فيما يخص العلاقات فرح نحكي أول شي، رح أعطي نظرة بشكل سريع. فبشكل عام عم شوف في زواج، طالعت لكم ورقة الزواج، ورقة الأسرة، السعادة، زواج، توأم الروح، توأم الروح، في نجاح، بداية جديدة. كذلك في عودة، ممكن يكون شخص من الماضي أو بداية جديدة. فرح نفسر هاد الشغلات هذه شوية شوي حسب الحالة وحسب الشي اللي ظاهر عندنا. كذلك حسب الوقت. فبشوفك يا برج العذراء إنسان روحاني، طالع لك 3 أوراق، إنسان روحاني جدا، وعم تعمل أعمال روحانية، وعم تفكر في شخص كتير، والشخص هذا عم شوفه متواصل معك بالروح. الشخص هذا شايفاه زعلان وغضبان، وقلقان وبيفكر فيك بالليل. وفي منكم اللي حاسس انه الحبيب غضبان ورايد تكلمه. الشخص هذا صراحة هو متواصل معك وبيراقبك كتير ومهتم بك كذلك. فشايفاك بتراقبه كتير ومهتم بيه، فممكن يكون هو غضبان منك أو متباعد عنك، وممكن يكون يعني اختفى بشكل مفاجئ وأنهى العلاقة بسبب ما. فهو كأنه مختفي، ولكن هو عم بيفكر فيك، يعني كأنه مش، يعني كأنه اختفى، ولكن هو بيفكر فيك وزعلان عليك. هو زعلان عليك يا برج العذراء، زعلان عليك. شايفاك لوحدك متواصل يا برج العذراء روحيا مع الحبيب، شايفاك كذلك مشغول، في منكم اللي بيعمل استشفاء وفي اللي بيعمل عملية جذب مع الحبيب. والأغرب إنه في منكم اللي على علاقة بشخص جديد لكن بعده بيراقب الحبيب القديم وبيحبه وبيفكر فيه. فشايفك يا برج العذراء حاليا لوحدك يعني، أو منفصل عن حد يعني بتحبه، ولكن عايش حياتك رغم كل شي صار. في منكم اللي عامل له block على ال social media، ومع ذلك فالحبيب بيراقبك وانت بيراقبه. في منكم اللي عنده تعلق، فشايفك يا برج العذراء حاليا بتتواصل بالروح مع الحبيب. فمنكم اللي يعني كذلك في منكم اللي في علاقة ثلاثية، يعني منفصل عن الحبيب، ولكن شايفة الحبيب يعني زعلان عليك وفاقد الأمل، هو حاسس إنه أنت خلاص تجاوزته وبديت علاقة جديدة. وفي منكم فعلا اللي عنده علاقة يعني جديدة، ولكن بعده مهتم بالحبيب لأنكم حاسين إنه توأم الروح وبتحبوه كتير. عم تحسوا إنه توأم الروح وطالع عندكم توأم الروح، لأن الأوراق هذه تيجي مجتمعة مش معقول. فأكتر برج مبين عندي هون برج الجوزاء بنسبة يعني بنسبة كبيرة، ميزان، دلو، وإحنا ماشيين وإحنا راح نقول الأبراج اللي راح تبين معنا. فخلينا نشوف طاقتك يا برج العذراء. شايفاك يا برج العذراء يعني واخد موقف وقافل كل شي، يعني كأنك مختفي أو عم تخبي مشاعرك، لأني شايفاك يعني بتحب الحبيب وده شي واضح عندي. عم تخبي مشاعرك الحقيقية عن الحبيب، ممكن عشان ما يعرف إنك مهتم بيك وبعدك بتحبه أو بعدك في عندك مشاعر لإله، أو إنك قافل عليه، عامل block، مختفي، يعني خليت كل شي وراك، يعني بدك وقت عشان تاخد قرار، يعني أو بعدك متردد حول القرار هذا، أو حتى من خلال كثرة الجدال والخصومات قررت تاخد فترة أو تختفي بعد الشي اللي صار. فشايفك يا برج العذراء يعني واخد موقف، يعني قافل. في منكم اللي واخد موقف من علاقة ثلاثية، يعني كذلك في اللي متزوج يعني ومكتشف خيانة أو علاقة ثلاثية، بس إن شاء الله راح يكون خير. بس شايفاك بعدك عم تحب الحبيب يا برج العذراء ومهتم فيه. كذلك في منكم اللي مهتم بحاله كتير. إن شاء الله خير. ففي منكم يا برج العذراء اللي عنده عرض زواج أو خطوبة، وهذا الشيء عندي مؤكد جايته بالطريق، أو ممكن تكون تعرضت عليه أو انخطب، لأني شايفاك يا برج العذراء بدك تستقر وتعمل عيلة مع الشخص اللي بتحبه. كذلك شايفة في تواصل روحي، في عندكم تواصل روحي بينك وبين الحبيب. كذلك في منكم اللي متطلقين ومروا بتجربة قاسية أو منفصلين، يعني في عندي منفصلين كتير، طاقات كثيرة. فشايفة يعني إنه في منفصلين أو متطلقين مروا بتجربة وبخيبة أمل وبظروف صعبة خلتهم أكثر قوة في تعاملهم، حتى وانتو يعني من جوا كتير عاطفيين وحساسين. شايفاكم عم تتواصلوا مع رفيق الروح، بس عم تبينوا حالكم أقوى. رغم هالشي يعني شايفاكم بدكم ترجعوا للحبيب ورفيق الروح، لأنه بالنسبة لإلكم السول ميت. فعندكم بداية جديدة، بداية جديدة مليئة بالأحداث السعيدة وأكثر اتزانا. فممكن يعني الشخص هذا اللي عندك معه بداية جديدة تحس إنه السول ميت، أو ممكن يكون هو نفسه الشخص الحبيب، لأنه طالع عندي ال soulmate. خلينا نشوفه، إنه طالع عندي ال soulmate. الشخص هذا إذا كان شخص جديد فراح تحس كأنه راح تحبه من أول نظرة، وراح تحس إنه soulmate، وممكن يكون هو نفسه الحبيب، لأنه طالع عندي soulmate. انتو بتشوفوا يعني مش معقول يعني الأوراق تجي بالشكل هذا، كل هاد الأوراق الحلوة تطلع لكم هيك. أو ممكن تكون بداية جديدة مع شخص من الماضي. كذلك منكم اللي برجح انه راح تكون عنده بداية جديدة مع شخص راح تحبوه وراح تحسوا انه السول ميت تبعكم. كذلك ممكن يكون يعني رجوع لشخص من الماضي من خلال التجديد في العلاقة والتخلي عن الأخطاء الماضية. فممكن يكون يعني شي زواج أو خطبة، حمل للمتزوجين. فالورقة هذه يعني تشير إلى الأخبار السعيدة كذلك، كما أنها تخبرك أن الوقت هذا مناسب لبدء صداقات جديدة والخروج والتواصل. أما إذا كان الشخص عازب أو منفصل فهو فال جيد لإلهم. يعني في علاقات جاية بطريقكم، علاقات جديدة. كذلك عم شوف في اختلاف بينك وبين الحبيب، يعني فممكن يكون يعني اختلافات هيك بالصفات، بالعادات، التقاليد، يعني ممكن تكونوا من بلد مختلفة. فالحبيب شايفاه يعني كتير زعلان، شايفة الحبيب يعني زعلان على الشي اللي صار. فهو بيشوفك انه انت رفيق الروح يعني والشخص المناسب ليه. فاما انت يعني في منكم اللي تعود على الفراق واللي عم يعمل جذب للحبيب، او حتى ممكن يكون شي شغلة فيها سحر. خلينا نشوف. وممكن يكون شي حدا مدخل روحه في هاي الشغلات، لاني عم شوفك ال soulmate، يعني انتو soulmate مع بعضكم. ففي منكم يعني اللي عنده عم بيعمل هيك تقييم للشي اللي صار، او في قضية صايرة بيناتكم. ممكن يكون يعني هذا الفراق صار بسبب، او الطلاق صار بسبب علاقة ثلاثية، شي طرف ثالث دخل، او الحبيب، شي حدا فيكم خان الثاني. كذلك عم شوف في تعلق، يعني في علاقة ثلاثية بالموضوع وفي تعلق شديد، وعم شوف في مراقبة شديدة، عم تراقب يا برج العذراء الحبيب، والحبيب كمان يعني عم بيراقبك. عم شوفكم متعلقين في بعض، يعني بطريقة، في منكم اللي وصلت لأنه متعلق بطريقة مرضية. هالشي عم يخلق لبعضكم مشاكل، بس عم شوف يعني في شخص من الماضي، يعني في ذكريات، في ذكريات بيناتكم، بس عم شوف الشخص هذا نيته حسنة، يعني الشخص هذا كذلك بيكن لك مشاعر. يعني ففي منكم اللي عنده عودة شخص من الماضي، والشخص هذا بعده عم بفكر شو راح يعمل بالعلاقة هذه. ممكن تكون علاقة ثلاثية، عم بفكر بالأطراف هادو وبعده ما اتخذ قرار، وهو حاليا بطاقة الانتظار، فعم يحاول يمسك زمام الأمور. عشان يتخذ القرار يعني الصحيح ويكون مع الشخص اللي بيحبه. لكني شايفاه زعلان، يعني في شي صار، يعني في خيبة أمل، خيانة، شي شغلة صارت بيناتكم. بس بعدي بشوف الحبيب يعني بعده مقدم كاس الحب، ولكن هو متردد وعم شوفه تعبان. فممكن يكون يعني في طلاق صار كذلك منكم، انفصال. كذلك عم شوف في عنده مشاكل كثيرة، بس في منكم اللي عنده زواج بالأخير. إن شاء الله خير يا برج العذراء، لأني بشوف في حدا عنده كذلك طلب زواج أو خطوبة، يعني من شخص من طاقة ترابية، ممكن يكون ثور أو جدي، يعني أو يعني عذراء مثلك. ممكن هو الشخص هذا عنده مركز جميل يعني وعنيد صفاته، لكني برجح يكون برجه جدي. لذلك هو حدا متعلق بأهله، بس ما بحسك مبسوط بالعقد هذا. فالعقد هذا يعني علاقة جدية، ولكني عم حسك مش مبسوط بالعرض، كأنك حاسس إنك مخذول على الصعيد العاطفي. عم تفكر تنتقل يعني لعمل جديد. ففي تغيرات عندك على الصعيد العملي والعاطفي يا برج العذراء. طالع عندي كذلك في عودة من الماضي، يعني لشخص من برج العذراء، لا برج الجدي. فممكن الشخص هذا يعني يرجع، يعني طاقة ترابية هي الطاغية على القراءة، مش على القراءة كلها بس على الشغلة هذه. راح يفصح عن مشاعره ويطلب عقد زواج. كذلك في منكم اللي واقفين على الطلاق، يعني ولكني بشوفكم صرتوا الشيء اللي صار خلاكم أقوى وأكثر حكمة، خصوصا إنكم أوفياء وكنتوا بتحبوا الشخص هذا وحنونين ولطيفين ومخلصين. فشايفاكم لسه عم تفكروا بالحبيب وبدكم ترجعوا، لأن الشخص هذا بالنسبة لكم هو السول ميت. ففي عندكم يا إذا كنتم متطلقين بداية جديدة، فممكن تكون مع شخص جديد رح تحسوا إنه السول ميت، أو ممكن يكون هو نفس الشخص أو شخص من الماضي، لأنه مش معقول تحس بهالإحساس طالع لك سول ميت. كذلك شايفاك يا برج العذراء في حاجة يعني أنت نفسك تعملها ورايد توصل لأحلامك، لكني شايفاك مشغول يعني بشغلات كثيرة في حياتك، وهذا الشيء مخليك تفكر إنك صعب توصل للشيء اللي بدك إياه. فممكن يكون يعني الشيء هذا عم تحسه لأنه ما في عندك استقرار مادي، خصوصا إنك يا برج العذراء يعني شخص رومانسي وفي نفس الوقت بتحب الفلوس، بتحب الاستقرار المادي. شايفاك كأنك في صراع ومش عارف توفق ما بين الحاجات، ما بين حاجات كثيرة عندك يعني عم تفكر فيها. منهم ممكن يكون يعني شخص مهتم به كثير وانت منجذب له كثير، او شخص يعني ما بتكلموش بعض حاليا وانت عايز تصالحه. ولكني شايفة الحبيب إنه فاقد الأمل يعني في العلاقة، وهو يعني شايفاه حزين على الشي اللي صار عليك، فممكن يكون تسرع وقفل عليك أو عمل لك block أو اختفى فجأة أو تخاصمتوا، فأنتوا أدرى بالشي اللي صار. كذلك يعني ممكن يا برج العذراء تكون يعني أنت متزوج يعني ومش قادر ترتبط به بالشخص اللي بتحبه، أو هو اللي مرتبط، ولكني شايفاك يا برج العذراء بتحب الشخص هذا، فأنت لازم تنظم طاقتك وتعمل توازن. كذلك في أبراج طالعة عندي، سرطان، عقرب، حوت. في منكم اللي بيعمل توازن، واللي منكم عم يتخذ قرار، خصوصا انه فعلا في اللي مرتبط منكم يا برج العذراء متزوج وبيفكر شنو يعمل ما بين الحب والزواج، وعم بيحاول يتخذ قرار في الموضوع هذا، لاني عم شوف الحبيب متواصل معك وبيراقبك وانت كذلك بتراقبه، ولكني شايفاك متردد يا برج العذراء. ولكني شايفة الشخص هذا يعني بده يجي يعني لعندك يقول لك شيء، بده يبعث لك رسالة، يعني هو عنده رغبة يساوي هالشي بس يعني عم بفكر. فشايفة الشخص هذا شخص شجاع حازم، يعني غير صبور، عم شوفه يعني طموح. في منكم اللي الحبيب تبعه متمرد شوي، جريء. في منكم اللي راح يوصلوا اقتراح زواج، لانه طالع عندي بطاقة الزواج وهالشي مأكد، وبتمنى تكتبوا لي بالتعليقات، او خطوبة، او في منكم اللي انخطب او عنده زواج قريب. في منكم كذلك اللي راح يتواصل معه برج الثور خلال الفترة هذه، وراح يقول له، راح يسمع كلام جميل ما كان متوقعه من برج الثور. كذلك في منكم اللي عنده انتقال من بيت، عنده انتقال لبيت جديد، وشايفة منكم اللي عم يصرف كتير يعني الفترة هذه، فلازم تنتبه على مصروفك يا برج العذراء. فبغض النظر انك يا برج العذراء عم تخبي مشاعرك، سواء للحبيب او عمل له block او مختفي او هو اللي عمل لك هالشي، وانت يعني شايفاك عم بتحبه، اللي شايفاه بعده عم بيتواصل معك يعني روحيا، و لاني شايفاك مهتم يعني بنفسك وعم ترتب امورك الشخصية والعائلية، وفي منكم اللي عم بفكر يعني في حل في العلاقة الثلاثية وتعبان بسبب علاقة أرهقته، لأني عم شوف في ذكريات، في شغلات من الماضي بعدك قابع فيها. في ناس عندهم تعلق بشخص يعني كتير. فنصيحتك يا برج العذراء إنك تهتم بحالك وبصحتك وبحياتك الاجتماعية، وتاخد وقت لتعمل توازن لطاقتك ولحياتك، وتحمد الله وتشكره وتمتن لما لديك، وتطلب المساعدة من الله تعالى العالي الكافي في أي موقف كنت فيه، حتى إذا كنت في مفترق الطرق فاعمل الشي اللي بتشوفه مناسب، وهالشي كافي حاليا يا برج.